ايه ده ايه ده ايه ده خلي بالك يا ام كرش من اللي جاي ده. يا عم شايفاه شايفاه، بس هو مش داخل عليا يا رب، ده شكله داخل على الواد بؤس. خلي بالك يلا. ايه ده ايه ده الحق انا مش معايا طلق، الحق الواد هيموتني هيموتني. يا هو بقى اهو موتني اهو. ده انت مالكش فيها يا عم. بس انتوا عارفين يا عيال، انا حاسس ان انا ناسي حاجه. ايه هي مش عارف، بس انا حاسس ان احنا ناسي حاجه. اقول لك بقى انت ناسي ايه. ايه البوتيفور والكحك والحاجات اللي امك عملتها بتاع العيد اللي احنا ما كلناش منها. لا كحك ايه، مش الكحك يا ستي. طب تصدقي ممكن يطلع الكحك فعلا. طب بقول لكم ايه بقى، احنا نقوم نعمل كده كوبايات شاي كده حلوه كده، واجيب شويه كحك وناكل كلنا. قشطه يلا. طب يلا بينا. يلا يلا. ايه ده، طب اعملوا لي معاكم، اعملوا لي معاكم. ماما يا ماما يا ست الكل، بقول لك ايه، فين الكحك اللي انت كنت عامله لي العيد وكده؟ هتلاقيه عندك فوق التلاجة، روح دوق بقى كحك امك بقى، احسن من الكحك اللي انت بتجيبه اخر السنه. ها تسلم ايدك يا ست الكل، تسلم ايدك. يا كحك العيد يا كحك العيد جاي لك يا اوبا. بيوتيفور بقى وكده بقى. لا ده احنا نسيب الكحك بقى على جنب بقى، خلينا في البيوتيفور بقى. ناخد دول ودول. لا تعالي بقى كده بقى وناخد اللي احنا عاوزينه بره بقى. اوعى بقى الكحك بقى والبسكويت والبيتيفور، كل واحد ياخد واحده. ها فين ام كرش؟ صح ام كرش، فين الشاي ام كرش؟ وانا خلصت الشاي اهو. يلا كل واحد بقى يمد ايده كده وياخد كوبايته. يلا وريني كده، وريني. الله اوعى بقى اوعى. الله الله الله. الله الله، هو ده الكلام. عظمة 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 عظمة. بس انتوا عارفين برضو انا حاسس ان انا ناسي حاجة برضو. في ايه يا عم بقى، ما احنا بنسأل اهو كله زي الفل وتمام اهو. لا لا مش مرتاح، مش قلبي بيقول لي مش مرتاح، مش حاسس ان انا ناسي حاجة. بقول لك ايه بقى، ما توجعش دماغي، سأسأ سأسأ وانت ساكت. سأسأ ما انا هسأسأ اهو، وانا ورايا حاجة هسأسأ اهو. سأسأ سأسأ. السلام عليكم يا حاجة. وعليكم السلام يا حاجة، حمد لله على السلام. الله يسلمك يا حاجة. ايه ده؟ أمال العيال فين؟ قاعدين جوه يا حاجة. اه تلاقيهم مقطعين نفسهم مذاكرة يا عيني، صح يا حاجة؟ مذاكرة؟ مذاكرة ايه يا حسرة؟ مذاكرة ايه يا حاجة؟ ده قاعدين بياكلوا كحك من الصبح جوه في الأوضة. كحك؟ كحك ايه؟ كحك. هم عارفين اللي هيجيبوه من دلوقتي ولا ايه؟ طب هو في ايه بس يا حاج، ما تفهمني. جدول الامتحانات بتاعهم نزل يا حاج. ايه؟ زي ما بقول لك كده والله. بص عيني كده اما اشوف ولاد الكلب دول. انتوا عيال. ايه ده؟ يا بابا في ايه؟ الله الله على خلفتي المهببه، الله عليكم. عمالين تضربوني في كحك انا انت هو ها؟ وناسيني الكحكه الكبيره. كحك يا بابا وبوتيفور و تيجي تاكل معانا؟ كحكة ايه؟ اه وانت هتفتكر ازاي؟ هتفتكر ازاي؟ كحكة الامتحانات يا حلو انت وهو وهي، جدول الامتحانات نزل. مش بقول لكم انا حاسس ان مش مرتاح ناسي حاجه. انا قلت ناسي حاجه ازاي ده؟ طيب هو في حد يعمل امتحانات كده بعد العيد على طول؟ لا والله. اه صح والله يا ام كرش، ازاي الوزير يعمل كده من غير ما يقول لك يا ام كرش الاول اللي هو هينزل جدول الامتحانات؟ المفروض كان يستاذنوك الاول. وما بنت عشان ما تعصبش عليكم كلكم، يلا كلكم مذاكروا. عندك حق حاجه فعلا، احنا لازم نذاكر لازم نذاكر. هات البوتيفور معايا. حاضر حاضر يا بابا. كتب فين؟ حاضر حاضر حاضر. ايه ده؟ وانت بتعمل ايه يا بولوز؟ انت مالك ومالهم اصلا؟ وانت مش خلصت امتحانات قبل رمضان؟ ايه ده؟ ايوه صح ايوه صح يا بابا، امال انا خفت ليه صح؟ ايوه صح. طب بابا بقى بما ان انا خلصت امتحانات ممكن انزل العب بقى مع اصحابي تحت شويه؟ ماشي بس ما تتاخرش. حاضر يا بابا قشطه. اه لازم الحق اذاكر. لازم الحق. يا نهار ابيض ايه كل ده؟ يا لهوي يا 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 ايه ده ايه ده؟ دي اخره المرقعه، دي اخره المرقعه والفرجه على مسلسلات رمضان. اه اعمل انا ايه بقى؟ الم ايه ولا ايه؟ يلا بسم الله. صدق الله العظيم حلو قوي كده. انا تعبت برضو ولازم ارتاح شويه. اه عقبال لما دخلت وفتحت الملزمه وفكرت هذاكر ايه، تعبت وبذلت جهد. اه احنا بقى ايه، نرتاح نفسيا شويه وبعد كده نبدا نذاكر، هو ده الكلام. يلا بينا. انا بقيت حمار وغبي الاثنين، حمار وغبي الحمد لله. باركي لي يما ابنك بقى حمار وغبي. ايه ده ايه ده في ايه؟
مالك يا ابن المجنونه في ايه؟ بركيلي بركيلي يا حاجه، انا طلعت حمار وغبي. ما شاء الله عليك يا حبيبي. لا نبيه نبيه يا، وانت لسه عارف دلوقتي؟ ما انا عارفك يا حبيبي من زمان، من وانت جحش لسه صغير. لا والله عجبتك قوي كده؟ اضحك اضحك يا بولوز الكلب. بعدين انا انت ما بتذاكرش انت كمان ليه؟ مش انا يا حبيبي اصلا خلصت امتحانات من قبل رمضان، فانا واخد الاجازه من بدري. يا ابن المحظوظه يا بختك. ولا ما تعصبنيش ها، يلا خش جوه ذاكر. طيب ما بالراحه بقى، هدخل اذاكر اهو. طب بقول لك ايه بقى، انا جعان، هعمل لك اكل حاضر، فول بوطه فول بوطه، ومحدش فيهم هياكل معايا ومحدش فيهم هياكل معاك. يلا بقى خش جوه بقى. ماشي. بس يلا بينا نبدا بقى. يلا. ايه ده، يخرب بيتكم انتوا لسه زي ما انتوا ما نزلتوش. ابدا بايه بقى؟ ابدا بايه؟ احنا نبدا بالانجليزي، اصعب ماده. نبدا نخلص اصعب حاجه ونسيب السهل في الاخر. يلا بينا يلا بينا. بيقول ايه بقى؟ ذا اكس اس. ايه ده؟ لا انا لسه قاعد بترجم. التليفون بيعمل ايه؟ جوجل بيعمل ايه؟ يلا بينا. ايه ده؟ ايه الرساله دي؟ دي نسمة، يخرب بيتك. انت يا ابو كنت، انت يا بنت. ايه ده؟ الله يخرب بيتك يا ام كرش، هي دي المذاكره يا بنت اللي بتعمليها؟ اعمل فيك ايه؟ اعمل فيك ايه يا ام كرش؟ ايه ده؟ ايه يا ام ده؟ ايه انت يا كبله؟ ما بتذاكريش ليه يا بنت؟ ريحت شويه، ما انا عمال اذاكر من الصبح وتعبت. تريحي شويه؟ ما انت مريحه طول السنه يا اختي، جايه تريحي دلوقتي كمان؟ يلا يا بنت قومي ذاكري يلا. حاضر يا ماما. يا كبله ابقى ارجع ما الاقيكيش بتذاكري بس. الكلام ده خدته امتى؟ انا مش فاهم حاجه. وبعدين بقى اعمل انا ايه بقى دلوقتي؟ بس هو حل واحد مفيش غيره بقى. يلا بينا. ايه ده؟ بنت ام كرش انت بتعملي ايه؟ اتجننت يا بنت؟ عم اعمل ايه يعني؟ ما انا مش عارف اذاكر، اعمل ايه انا دلوقتي؟ ومين سمعك يا اختي؟ بس مش لدرجه يعني ناكل الملزمه يا ام كرش. ما انا مش عارف اذاكر ولا احفظ اي حاجه، قلت يمكن لما اكل الملازم واكل الورق اللي مكتوب عليه ده كله كده الكلام يفضل محفوظ كده في معدتي. الناس كلها المعلومه بتثبت في دماغها الا انت يا بنت ام كرش، المعلومه بتثبت في كرشك. يوه بقى يا عم يا ناقصاك. طب هنعمل ايه دلوقتي بقى؟ انا عندي حل ليكم. حل؟ حل ايه ده يا بقلص؟ نلعب جيم بابجي. والله فكرة. فكرة ايه يا بنت يا ام كرش؟ انت تسمع الكلام ده؟ ده ابليس ده مالكيش دعوة بيه. ليه كده يا باسم؟ هو عنده مذاكرة زيه زينا. لا يا اختي ده مخلص امتحانات من قبل رمضان. طب تصدقوا انا غلطان؟ انا خايف عليكم، شايفكم تعبانين من بدري، قلنا نلعب جيم بابجي شوية وتريحوا شوية، نلعب جيم واحد بس، ايه رأيكم؟ يلا بقى يا باسم بقى، هو جيم واحد. لا اقنعتوني، بس هو جيم واحد بس. ها؟ هو جيم واحد. يلا بينا. تمام، يلا بينا. هجيبه اهو. موتوا. شفتوا؟ كسبت اهو. يلا يلا بنلعب جيم كمان. يلا بينا. ما كفايه يا باسم بقى عشان تذاكروا، ده رابع جيم لحد دلوقتي. يلا يلا بس يلا بينا كل اخر جيم واحد بس وخلاص بعد كده. يلا يلا. ايه يا حاجة بتعملي ايه؟ العيال دول بيعملوا ايه؟ بيذاكروا ولا ايه؟ ايه يا حاج؟ سايبهم بيذاكروا جوه. طب كويس انهم بيذاكروا، بس غريبة يعني يا حاج، مش سامع لهم حس العيال دول. مش مطمن انا، خلي بالك قلبي مش مطمن. انا هقوم ابص على العيال دي بصة. ايوه يا ولاد الكلب، هي دي المذاكرة؟ ماشي اصبر عليا اصبر عليا. ماشي اصبر على اصبر على حاجه حاجه. تعالي كده بسرعه، تعالي بص كده. ايه في ايه يا حاج؟ في ايه؟ يا جزم. ماشي اصبر علي اصبر. يا جزم شفت يا حاج؟ شفتوا عاملين نفسهم بيذاكروا ازاي؟ انا تعبت معاهم على فكره. هنعمل ايه هنعمل ايه؟ لازم نفكر نعمل حاجه.
بس والله فكرة. أنا هقول لك يا حاجة، تعالي ورايا تعالي. ماشي يا حاجة، يلا بينا. ايه ده؟ ايه ده؟ انا هموت، انا محتاج هيلث، حد يبعتلي بسرعه حد يجي ينقذني. اه يا لهوي، وانا كمان. الحقنا انت يا بولز، انت الوحيد اللي عايش فينا، الحقنا بسرعه. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ مين اللي طفى النور ده؟ مين اللي طفى النور؟ ايه ده؟ طب ثواني ثواني، هقوم افتح انا، هقوم افتح انا اهو. فين العتمه دي بقى؟ ايه ده؟ ايوه كده، هنور اهو، ما كانش هيشتغل ليه؟ ايه ده؟ انا ما موتش لسه. اوبا، وانا لسه عايش. ايه ده؟ مالك يا بولس في ايه؟ بابا؟ قلبي بابا من جوه. مالك يا حبيبي، ما تخافش كده، ده انا حتى جايب لك الهيلث معايا، ولا ايه؟ مش واخد بالك؟ ماما؟ ازيك يا ماما حبيبتي؟ انت بتعمل ايه هنا؟ ايه ده؟ وانت جايبه لي هيلث كمان؟ طبعا يا ام كرش، طبعا يا حبيبتي. وانا اقدر انساكي برضو. بابا وماما، انا ماليش دعوه، انا اصلا ما عنديش مذاكره. لا، ما احنا عارفين يا بولوز يا حبيبي. اطلع انت بره دلوقتي، اطلع بره. حاضر حاضر حاضر. ماشي ماشي يا ابليس، اطلع بره اطلع بره. ده انت الشيطان بيتعلم منك يا، مش قلت لك مش قلت لك ده ابليس ده؟ ايه ده؟ ايه ده بابا؟ بابا بابا، ايه ده؟ إيه؟ انت هتعمل ايه؟ هتعمل ايه؟ ايه ايه في ايه مالكم؟ ما تخافوش كده يا حلوين، ده احنا حتى جايين نلعب معاكم بابجي انا وامك. اصل انا وامك اتعلمنا نلعب بابجي، واول حاجه اتعلمناها نلود الناس. جاهز يا حاجه نلودهم؟ يلا بينا. حلال الله اكبر. يلا يا حاج.